بعيني ام رائد. اضحك الله يبارك بيج ويوم المو الج مالنا خلق حرب يشيل حالنا ويصرعنا. عافونا البنات وطلعوا نتقدم وباسني بكصتي وشفتي بوسه خفيفة خوفتني عليك يا عبج عين ابو ذيبه احبك حبيبي وينو فهد بالخدج شوية تعبان جي اسبوعي شبي تعبان عايف عافيتي على عافيته اوليدي. بس بويه على كيفك هسه يومين نطلع. هزيت راسي هو نزل وباس بطني مكان العملية. الوجع يجي بقلبي ولا يصيبك شي خو ما متأذية قلبي اسم الله عليك حياتي. قاعد بصفي ويلعب بشعري ابتسمت شوية يصير نذوق بعد حباية جيتي مو تدلعين وتقولي لي هرمونات لا يابه اويلي عليك والله فضيحة انت قسما بالله ناوي تفضحنا. اضحك تصبرني وانا هسه وانتي هيجي محترق مشتعل شيب الخلفوني ضربت رمح خرب. اضحك احبك هزيت راسي ادري اخرب على الوثاق من نفسه. واندق الباب ابويا وسلمان اجوي. ابويا حط خطية اول ما شافني بكى وحضني شلون صرتي بويا؟ الحمد لله حبيبي. اذنت باذن الطفل الله يخليه لكم ويخليك انه يا روحي. واخويا باسني وتحمت لي سلامه. رجعوا طلعوا وبقى رمح يتحرش ويبوس ويشم برقبتي ذبحني. ادري توازيت شبيك حامي وادفع بي وطرد شل حالي. نزل جاب لنا اكل وقعد ياكل واضحك بيه تغير مزاجه مليون درجه. لليل جابوا اللي رضعته صغير حيل ما ينحمل واخاف اشيله. رحت له تخبى ريحته تخبل سبحان الله. من هاللحظة حسيت شعور مختلف وحركات عيونه وهو مزعوج من الضوء ما اعرف من شنو. من اول ما شفت عيوني دمعت. رضعته صار يجيبوا الي فقط وقت رضعته. 5 ايام بقيت بالمستشفى وطلعوني. رحت لاهلي قبل اعتنوا بيا امي وشذا وكانت اختي نوران وخالتي تجي كل يوم ابد ما عافتني ولو تجيب وياها اكلاتها الطيبة وشنو ما اشتهي تسوي وتجيب حتى بدون ما احكي فرحانة بحفيدها. تشتري له وتلبسه وتخلي على صدرها وتصيح افيش. وعناية ام العملية تصير اكثر من الطبيعي كثير. توجعت لحد 40. رمح بكل جيه بيدو اكل وفواكه عبالك اهلي ما ينطوني ويقعد يقابلنا انا وفهد ويوكلني. روحه صابت بروح فهد يضحك بيه ساعات وساعات يشمه يبوس ما تركني 40 يوم يجي يبوس ويعض موتني اللي يقول عنه عافيته سنين. اضحك بيه اضحك فهد رمشو نفس ابوه واحد واي واحد يشوفه يكون نسخة من ابوه. عجل يابه احنا نخبل ونحبل ونشقى وتالي يطلع نسخة ابوه. قهر بالله. بيومها رحت للصالون وحفيت صبغت وسويت معالج تسريح وتنظيف بشرة. طلعت عروس وانا من ولدت طت على ظهري سبحان الله. طلعت احنا البنات على امي الله يحفظها ورحمة الله ورحمة من الله لان كنت شايلت لها هم وتوسلت برمح اسجل نادي رياضي على مود ارجع ارتب جسمي واسوي دايت. هو ما يعرف بالرياضة لان بالاساس هو رياضي قال انا عاجبني لان من الاساس هو رياضي قال انا عاجب انا ما عاجبني واريد ارتب بس والله ما بيت شي مربي وتلعب بقلبي لعب. وانتظرك تجي حتى ازورك خدودك التفاحيات. اضحك حباب خليني اذا على الرياضة الاجهزة مالتي يمك روحي لعبي وانا اعرف والدايت انا اعلمك بسيطة بس ما يصير الا 4 اشهر عمليتك تنفجر. تمام اتفقنا. واريد اسوي ليزر براحتك تردين يجرالك ايش عندي غيرك انا. كلمات بسيطة ايش عندي غيرك براحتك صارت دليلي. كلمات بسيطة تحسس المرة قد مهمة عز وجهه. كلمات بسيطة محتاج حتى جهد بيومها. اجى علينا رمح وفرحان طاير وارض الله ما وسعته. اول ما وصلنا نزل الجنط وصعدتهن للغرفة وتلقتنا خالتي تصفق وتهلهل وطشت ورد علينا. مبارك يمه نورتي يوم الازفة بيدي الفصمة هذا. بوستني وعيني تدور حنين. عاتبتها عتابنا عليها اتصال واحد ما اتصلت وهم خفت عليها بنفس الوقت. شهقت بالموضوع انا شكيت بالموضوع. خالتي بتلعب وانا صعدت فوق وبوجه الغرفة حنين. اول ما فتحت الباب شفتها قاعدة ولامة رجليها وتبكي. متت قهر عليها. رفعت راسها وركضت لحضنها وتبكي. اشتاقيت لك طولت وين العنوني اشبيك ولك شحالك سودة علي ولك حنينة دنقت. رفعي راسك لك ما عاش اللي يدنق راسك ريام انا بغيت جثة ايش صاير؟ رمح ما نعني من الطلعة ابد. وما يقبل احاجي ولا اباوع بعينه، لو شافني لو لمحني ما يرزل ولا يحجي، كبل يحسسني انا حايط غير مرئي، يموتني قهر. ولج هذا ابوي، انا خسرت ابوي. انا اسفة يولو، بس والله حقه، يعني ما نعرف شنو قرب المحادثات والمشكلة. حسن صاحبه، والله ما اعرف شنو احجي، سودة علي. حسن كسرني. شنو كسرج ولج؟ حجى وياج؟ دنكت راسها، رفعته وحجيت بجدية: حجى وياج؟ عوفج منه، تدرين كل يوم يجي من انامن يبوس راسي ويخليني علاكة حلويات ونساتل مثل كل مرة. شوفيها هاي. راوتني علاكة مليانة حلويات. لعد الصاير؟ حسن خابرته من تليفون امي، تدرين ايش قال لي؟ قال ما لفي بيتي، وقعد يفشر ويغلط ويقول لي انطيتج قبل وفضلتج حتى على اهلي وغدرت بصاحبي وتحملت كل اذية انا وياه، تحملت شعوري الاخر من اطلع وياه، كله على مودج وعلى مود ما اهديج، كله على مود ابقى يمج، جمعت فلس فلس من تعبي على مودج، تالي تخونيني ويا واحد ما يسوى طفري. غلط غلط، ما خلى حجاية تعتب علي، ويقول لي تخونيني ويا واحد ما معروف اصلا وفصله، هيج منك ومن هيج منه، وحجاية تعبت تاليتها هيج يحجي علي. ريام قعدت وبجت: تعبت، خسرت ثقة اخوي على مود واحد قلب ما يستاهل اندفع بحجاية. انا باجر عقبه لو تزوجته، حجاية تودي وحجاية تجيبه. انا شوكت خنته؟ ما تقولي لي شنو؟ كنت 24 ساعة لازقتله. تدرين انا الله شقد يحبج، رمح ماكو احن منه، وهو يسوى بيج هيج لان رجال وغيرته ما سمحت له. ضربه الج بالبداية كان لان ما يدري اصلا السالفة شنو، بس هو من شاف الصور منه واجا هجم عليج، الله يعلم شنو شايف. بس بعد بس حسن شبيه؟ شنو هالكلام هذا؟ ما اعرف، تعبت، ما ظل عقل براسي، حتى اتخبل. ريام، دا احس انا رمح هدى وعرف كل شي وباله مخطط، بس ما دا افتهم ابدا. مسحت دموعها. مخطط مال شنو؟ ما اعرف، لان رمح ساكت مو خوف، وانما اكو شي براسه، قنبلة قوية تحترق الاخضر واليابس. اعرف رمح، والله اعرف، بس اذا يموتني ما يحجي وياي، ميت قهر تاليته. انا وصيت امي من العطار تجيب لي زيوت للشعر وجبت لك، ورجعي طبيعتك، وانعل ابو حسن لابو خالاته وخواته الدايحات، والله اقصن ايدي اذا ما طلعن ورا السالفة كلها. سلمتهم بيد الله وابو فاضل، واريده يطلع حوبتي بيهن. خليت راسها على صدري واتحسب. بالاثناء صاح رمح: راح اروحن اشوفه، روحوا حبيبي، دير بالك على اخويا، ترى محترقة بصلاته. وربي اضحك ضحكي يما، فدوة ضحكتك، وفهودي جوا، روحي شبعي منه وخليني انا اشبع من زلمتي. هو حروح، قلبي طق على شوفته. اشوفها اثار الضرب هواية، خفت صايرة صفرة، بس بقى شعرها وان شاء الله يطول، ما بقى شي، ما بقى هيك، ما يبقى هيك. رجع صاح رمح من طلعت، اول ما وصلت الباب غرفتي طلع هو غمزلي، عيوني لمعوا الو، انا اشوف ابتسامته. سحبني الو وهو يغني ويبوس برقبتي ويشم بيها وبشعري. شعور كزبر بجلدي وفيش يا عرج عيني انا وروحي. احبك يا ابو فهد، وعلي اشهق اشهق، اخ يابا. باوع لي وانا ضحكت، ولو يا نقول ايش. اخذ ايدي وخلاها على قلبه، وفعلا قلبه ينبض بقوة، ورفعت نفسي بس بوس. الله يرحمه، الله لا يحرمني منك ولا منك. سحب جقارته يريد يدخن، سحبتها منه: ممنوع، انت صرت اب يولو، تمنعيني من الجقارة؟ اخذ حقي من الشفة يابه. اضحك، هروح ابني جوعان. اريد اقومن ورجع سحبني: انعل والديه اخذك مني. الليل قاعد، اتصل علي واحد اجنبي وقعد يحكي انجليزي، سد الخط وقال: جيبي الملف اللي على الرف الثاني. رحت انطيت الملف وافتر بابني. طلع قرص ولبس سماعات وظل يسمع ويسجل تواريخ، واضحك بالدفتر، رموز وتواريخ، كل رمز بصفه تاريخ. حيرني هالرجال. ذب السماعة وإذا بك الذين مكروا ليأتوك أو يقتلوا أو يخرجونك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. شنو صار؟ انتظري وشوفي، ألعب على أصوله. شوكت يا ألعب؟